السلام عليكم، مرحبا بكم في شهيوات وابداعات عائشة السملالي. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في كامل الصحة والعافية يا رب. ان شاء الله اليوم غنشارك معكم محينشات معمرين بالخضره بعجينه المسمن العادية اللي كنديرو. غندير فيهم هذا les choux مقطع جوليان على هذا الشكل هذا، وشوية ديال الجزر حتى هو محكوك في حكاكه رقيقه، وهنا شوية ديال القرعة خضراء محكوكه في الجهة الغليظة باش حيت هي دغيا كتذوب لينا، وبصله خضاريه، وبطبيعة الحال التوابل شوية ديال الزعتر ضروري، وشوية ديال البزار، وشوية ديال الملحة، ما نكثروش التوابل بزاف. المهم اللي بغى يضيف اضافه اخرى يعني la dinde effilée ولا اللحم مفروم ولا اي حاجة، كل واحد وحسب الاستطاعة ديالو. انا اليوم غنديرهم غير بالخضره. هانتوما غتشوفوا معنا العجينة ديال المسمن العادية الاعتيادية والطويان ديال المحينشات ان شاء الله غنديرهم في الفرن، هانتوما معنا. دابا غنديروا العجينة ديال المسمن الاعتيادية. بطبيعة الحال غادي يكون ال force اكثر من فينو، شوية ديال فينو، شوية ديال ال force غالب على فينو، شوية ديال الخميره، شوية ديال الخميره المعجونه ديال الخبز، والخميره ديال الحلوى، وقريصه ديال الملحة. هادشي اللي غنديرو فيه عجينه اعتياديه ديال المسمن، ونخلطو بشوية ديال الماء دافي بهذا الشكل هذا. القوام ديالنا غيكون بحال هكا، ما قاصح ما جاربين وبين باش تجي العجينة مزيان ديال المسمن كالعادة. شحرنا الخضرة ها هي جات على هذا الشكل، وغنديروا كويرات ديال العجينة بحال هكايا، وغنديرهم على شكل طولي، وشوية الزيت باش نورقوا، والزعتر باش غنرشوا هاد التعمار هذا نرشوا. واخا حنا مطيبين به الزعتر، دايرين فيه الزعتر صافي. حنا غنشرعوا معكم في الطويان. الشكل ديالهم كي تيجي بحال المحنشات معمرين وغير بالخضار ومفيدين وصحيين. صافي دابا ندخلهم الفران يطيبوا ونتلاقاو معاكم ان شاء الله. هذا هو الشكل النهائي ديال المحنشات ديالنا اللي معمرين غير بالخضار وبلا زيت بلا قليان بلا شي حاجة، غير مطيبين في الفران تيجيو ناشفين وصحيين. تقدموهم مع كويس ساعتين وبصحه والراحة، ودمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.